عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأحسنه تكويما. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها أقام الدين ومن هدمها هدم الدين. رئيس الحفلة المبجل وأساتذة الأجلة وإخوان البررة وأخواتي في الله وضيوفنا الكرام، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول موضوع الصلاة وأهميتها. أيها المستمعون الكرام، إن الصلاة فريضة إسلامية أكيدة، إنها ركن متين لشريعة إسلامية، إنها أساس قوي لحياة إسلامي، إنها بناء عظيم يقوم عليه الشرع الإسلامي، إنها مكيال للصلاح والفلاح، إنها مقياس للنجاح والرشاد، إنها شعار الصالحين وسيمة للمتقين، إنها غذاء الروح والنفس، إنها تسلية للهم والحزن، إنها قرة العين والقلب، قرة النفس والروح، إنها تذهب السيئات، إنها تسوق الأفكار السليمة، إنها تذهب النفوس الخبيثة، إقامتها إقامة الدين وهدمها هدم الدين. أيها المسلمون، لها منافع جسيمة وفوائد كثيرة. يا إخواني في الدين، ناهيك بأهميتها أن الصوم واحد، والزكاة واحدة، والحج واحد، والعقيدة التوحيد واحدة، لكن الصلاة متعددة لكل وقت ولكل حال. هذه الصلاة الخمسة، وهذه الصلاة الجمعة، وهذه الصلاة العيدين، وهذه صلاة الخوف، وهذه صلاة الجنازة، وهذه صلاة المريض، وهذه صلاة السفر. يا إخواتي في الله، ناهيك بأهميتها أن الزكاة لا تؤدى إلا في فقراء المسلمين، أن الصوم لا يجب إلا في الشهر المخصوص، أن الحج لا يؤدى إلا في المكان المخصوص، لكن الصلاة حررت عن القيد والخصوص فجعلت لها منافع جسيمة برا وبحرا سرا وسريا. ناهيك بأهميتها أن المكان الذي تؤدي فيه فريضة من الصلاة تنور بها وتشرف، فهو بقعة منورة، فهو بقعة مشرفة، فهو بقعة مكرمة من عمره وبناه، فله كذا وكذا فضائل. فكيف من أدها بنفسها؟ من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. خير البقاء مساجدها وسر البقاء أسوقها. لا يعمر إلا من آمن بالله واليوم الآخر. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. ولا ظالم أكبر ممن منعها وخرابها. فمن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. يا إخواني في الدين، انظر إلى هيئاتها، إنها تحمل في طيارتها معاني عجيبة وحقائق عميقة. أما عرفت حقيقة قيامها، إنها يضرب النفس والأعضاء الظاهرة تدريبا إنسانيا، فيحث على ترك الشهوات القلبية، فيحث على غض البصر عن الفحشاء والمنكر. فيا إخوان الدين، عضوا عليها بالنواجذ ولا تغفلوا عنها في أي حال من الأحوال، وإلا يكون لنا الخسران العظيم. أكتفي بهذه الكلمة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.